ساعة مبروكة هي البداية، وبركة ومبروكة في كل حكاية. كل نهار فكرة جديدة وصداع بلا نهاية. مرة كيبيعوا ومرة كيبيعوا، ومسكين عزيز الله يكون في عونه. والضحك حاضر والمواقف زوينة، النية طيبة ولكن العقول ساهية. في كل باب قصة، في كل زنقة رواية، ويوميات مباركة ومبروكة. الضحك في كل دقيقة. صباح الخير. شوفوا، اليوم ما كاين لا ضحك لا واسطة الزواج ولا تهديد بالقانون. اليوم غادي نشوف واش نتوما تستاهلوا الزيادة ولا لا. صافي، واخا المعلم عزيز، حتى حنايا اليوم واجدين. شوفوا البنات، اليوم غادي تمشيو عند واحد السيدة سميتها لاله مليكه. هاد السيدة ماشي بحال مول الكاميرا وماشي بحال لاله خديجة اللي ما كتسكتش. هاد السيدة هذه كتشك في كل شيء، واي حاجة وقلتوها ليها غادي تسولكم عليها 1000 سؤال. كيفاش المعلم عزيز اي كلمة قلناها ليها غادي تسولنا عليها 1000 سؤال؟ واش هاد السيدة غادي نمشيو نبيعوا لها المنتجات ولا غادي نمشيو ندوزو عندها الامتحان؟ واه، وغتجاوبوا على اسئلة حول التركيبة والمكونات وفوائد المنتوج العلمية. هادشي علاش وجدت لكم هاد الوثائق هادو. شوفوا، خاصكم تقنعوها بالمصداقيه العلمية ديال المنتج. صافي، يلا دابا سيروا وما ترجعوش بلا ما تبيعوا شي حاجة. السلام عليكم، شكون نتوما؟ بلا شك نتوما هما البنات اللي جايين من شركة ساعة مبروكة، ياك؟ زيدوا تفضلوا، مرحبا. عفوا، وضعوا المنتجات على الارض حيت ما بغيتش الطاولة تلوث، وتفضلوا جلسوا. ناري، ما يمكنش، هذه كتشك حتى في الجودة ديال الصندوق. لاله مليكة، حنا فرحانين بزاف بالزيارة ديالك، وحنايا جد سعداء باش نقدموا لك كريم الجمال الدائم اللي مكون من تركيبة فريدة. تركيبة فريدة؟ وشنو هو l'indice ديال المكونات؟ واش هذا الكريم فيه شي acide كيضرب الكيراتين ديال الوجه؟ او الا كان فيه l'acide، quelle est la période d'utilisation؟ انا ليش هادشي؟ واش حنا جينا نبيعو المنتجات ولا جينا المختبر؟ واه ملكة، وها هما الوثائق كيأكدوا كل شيء، وراه فيه حتى الفيتامين ديال فيتامين. هذا مصطلح عام، واش هو B12 ولا C ولا Z؟ و الا كان C، واش هو من النوع اللي كيتأكسد بسرعة في الهواء؟ و الا كان كيتأكسد، كيفاش غادي نديرو نستافدو منه؟ لاله ملكة، الله يهديك، واش نتيا غادي تشري الكريم ولا كديري لنا تحقيق ديال البوليس؟ هذا واجبي كمستهلكة. دابا قولوا لي، علاش هاد المنتوج كتبيعوه ب 150 درهم بينما المنتوجات اللي كتخدم بنفس المكونات كتباع في السوق غير ب 50 درهم؟ واش هذا دليل على احتيال تجاري؟ ايوا صافي، بركة لاله، كيبان لي غير باغا تزيدي فيه وصافي، وكتشكي في كل شيء. بركة. ناري مبروك، اسكتي شويه، راه هادشي اللي قال لينا عزيز اصلا من الاول. لاله مليكه، حنايا جايين من شركة ساعة مبروكه، يعني المنتجات ديالنا طبيعية والجودة ديالها مزيانه. الجوده؟ شنو هو المعيار ديال الجوده؟ واش عندكم شي شهادة ICE ديال المصداقيه؟ وحتى الا كانت عندكم، واش يمكن ليا نشوف النسخة الاصليه؟ مليكة، دابا فهمتك انايا، نتيا ماشي زبونه عاديه، نتيا كتسولينا هاد الاسئلة كاملة باش تاخذي منا الاسرار كيفاش كنخدموا المنتوجات باش تمشي ديري المنتج ديالك لراسك. يعني بغيتي تسرقي منا الفكرة وديري منتوج سميتك ويكون مغشوش. ياك النصابه، ياك؟ كيفاش؟ اش هادشي كتقولي؟ واش كتهميني انايا باللي نصابه؟ واه، انتيا نصابه. ونزيدك حاجة اخرى، ها هي صاحبتي مباركة licence في الحقوق، وغادي ندعيوك بتهمه التجسس الصناعي. ناري يا مبروكه، اش هادشي كتقولي؟ نوضي خلينا نمشيو دابا، تمشي تجيب لينا البوليس عاوتاني يجيو يدخلونا للحبس. بسبب هاد التخربيق ديالك. يلا نوضوا خرجوا عليا من داري، ما بغيتش نشوف وجوهكم مرة اخرى، وغادي نشكيكم عند عزيز ونقول له هذه اخر مرة يصيفطكم لعندي. على سلامتكم. ايوا بعتوا شي حاجة ولا والو؟ وفين هما الوثائق؟ المعلم عزيز ما بعنا والو، ولكن عرفنا باللي ديك ملكة ماشي زبونة عادية، راه هي جاسوسة صناعية بغات تعرف الاسرار ديالنا. جاسوسة؟ واش هادشي اللي لقيتو باش تبرروا الفشل ديالكم؟ واش انا صيفطتكم باش تقنعوها بالمصداقية او لا باش تمشوا تتهموا السيدة بانها جاسوسة؟ بركة، انا ساليت، ما بقيتش قادر نستحملكم. ال contrat اللي كنتو كتهدوني بها غادي نمشي دابا نديرها، ولكن غادي نديرها في وقت محدد وبالشروط. الا ما بعتوش 10 ديال القراعي في سيمانه وحده، ديك الساعة غادي ترجعوا منين جيتو، اولا تمشيو تقلبوا على راسكم في شي بلاصة اخرى. تفهمنا ولا لا؟ واش بصح المعلم عزيز هادشي اللي كتقول؟ واه، ال contrat غدا الصباح غادي تكون واجدة. ودابا يلا سيروا غبروا عليا وجوهكم. مبروكه، كيبان لي انقلب السحر عن الساحر. دابا داكشي اللي كنا كنهدوه به حنا هو اللي غادي يصدق كيهددنا به. ناري يا مبروك، راه ضروري خاصنا نبيعو في هاد السيمانة، الا ما بعناش مشات على عينينا ضبابه. اوا عندك الحق، راه خاصنا نبيعو وضروري في هاد السيمانة، ولكن معامن؟ راه ما كانش الزبائن اللي يشريو من عندنا. زيدي وكان زيدي. ساعة مبروكة هي البداية، مباركة ومبروكة في كل حكاية، كل نهار فكرة جديدة وصداع بلا نهاية. مرة كيبيعوا ومرة كيضيعوا، ومسكين عزيز الله يكون في عونه. الضحك الحاضر والمواقف زوينة، النية طيبة ولكن العقول ساهية. في كل باب قصة، في كل زنقة رواية، ويوميات مباركة ومبروكة. ساعة مبروكة تضحك وتفوج، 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 ساعة مبروكة تضحك وتفوج.